السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبنان بلد متعدد الطوائف، المسلمين على المذهب السني والمسيحيين المارون كان أغلبهم في المدن الساحلية، والشيعة ومنهم الدروز مستقرين أساسا في الجنوب وفي الشرق في وادي البقاع. والدروز أو زي ما هم بيحبوا يسموا نفسهم الموحدون الدروز، دول طائفة إثنية دينية عربية بالدين بمذهب التوحيد اللي تعاليمه باطنية، وبيرجع أصلهم للمذهب الإسماعيلي، وده واحد من المذاهب الشيعية. وبترجع جذور الدروز لغرب آسيا، وبيسموا نفسهم أهل التوحيد، وبيقدسوا النبي شعيب عليه السلام أحد أنبياء العرب، وبيعتبروه المؤسس الروحي بمذهب التوحيد بتاعه. ونرجع تاني لموضوعنا. الدروز والمسيحيين الأرثوذكس عايشين في الجبال، وسياسيا كانت النخب المارونية بتسيطر على الحكومة اللبنانية. واللي أول مسيحيين المارون كده هو الانتداب الفرنسي بين 1920 و 1943، لأنه دخل الطائفية في السياسة وعمل برلمان بيسمح بتعزيز نفوذ المسيحيين المارون فيه. والمارون دول مجموعة دينية مسيحية عايشة في سواحل بلاد الشام بالذات لبنان، وبترجع تسميتهم إلى ماري مارون الراهب السرياني اللي عاش في شمال سوريا، وده خلال القرن الرابع الميلادي. واتنقل أتباعه بعد كده لجبل لبنان، وبقى اسمهم مقترن بيه من القرن العاشر الميلادي، وأسسوا الكنيسة المارونية. ونرجع تاني لموضوعنا. المسلمين كانوا أغلبية السكان، ولما قامت دولة إسرائيل ده خلى الآلاف من اللاجئين الفلسطينيين يهاجروا على لبنان، وده زود عدد المسلمين في لبنان جدا. ده غير بقى مثلث الحرب الباردة اللي قطعت لبنان، وده بسبب الاستقطاب الطائفي قبل الأزمة السياسية سنة 1958 لما انحاز المارون للغرب اللي هم أمريكا وأوروبا، وانحازت المجموعات اليسارية والعربية لجانب الدول العربية الموالية للسوفيت. وبتعتبر أزمة 1958 هي السبب الأول للحرب اللبنانية بين الجيش اللبناني والمقاومة الفلسطينية، ودي أزمة سياسية بسبب توترات سياسية ودينية في البلد اللي هي لبنان. واتدخلت أمريكا لحلها لمدة 3 شهور، وفضل الجيش الأمريكي فيها لحد ما الأزمة خلصت، وانسحب الجيش الأمريكي بعدها. أما السبب التاني بقى والأهم فهنعرفه، وهنعرف التفاصيل بعد الفاصل الصغير ده. اهلا بيكم، انا نور عجلان وانتوا دلوقتي البنك العلمي. اتمنى لو استفدتوا اي معلومه من الفيديو ده ادعموني بلايك وكومنت، ما تنسوش تشتركوا في البنك عشان رصيدنا العلمي يزيد. السبب الثاني اقتصادي طبعا. كل المصالح الاقتصادية في العاصمة بيروت وباقي البلد بكح تراب، بالذات بقى الجنوب اللي هو فيه الشيعة الدروز والمسيحيين الأرثوذكس. وبدأ القتال الفعلي بين المسيحيين المارون ومنظمة التحرير الفلسطينية في 13 إبريل 1975. بعدها شكلت الجماعات اليسارية والعربية والإسلامية اللبنانية تحالف مع الفلسطينيين، وشاركت القوات الأجنبية زي الكيان الإسرائيلي وسوريا في الحرب، وحاربت طبعا ضد منظمة التحرير الفلسطيني. وده بقى إضافة لتمركز قوات السلام المتعددة الجنسيات وقوة الأمم المتحدة المؤقتة اللي هي اليونيفيل في لبنان. وسنة 1975 خرجت اضطرابات مختلفة في كل لبنان، وكان أخطرها مظاهرة الصيادين في صيدا، ودي أدت لقتل معروف سعد، وده سياسي قومي عربي ومن أبرز الشخصيات في مدينة صيدا، وتم إطلاق النار عليه في مظاهرة ضد الحكومة. كل الأحداث دي كانت في مخيم تل الزعتر والكحالة. وقتها الفلسطينيين عملوا أعمال فدائية كتير ضد إسرائيل، وده خلى العالم يعتبر لبنان مكان بيأوي الإرهاب فقط. وفي 13 إبريل سنة 1975 حصلت محاولة لاغتيال الزعيم الماروني بيار الجميل، عملوها مسلحين مسلمين، بس بيار الجميل ما ماتش، واللي مرافقين ليه هم اللي ماتوا. وطبعا المسيحيين ما سكتوش وردوا على الحادثة دي بحادثة عيون الرمانة أو البوسطة، وهاجموا فيها أتوبيس مدني كان فيه ركاب فلسطينيين ولبنانيين مسلمين، وده نتج عنه قتل 27 شخص مسلم. ومن هنا الدنيا بدأت تولع، وبدأت كل الأطراف في لبنان تتقاتل وتتصارع، والأطراف كانت بتتقاتل ضمن محاور دينية وسياسية فقط. كان المسيحيين المارون والشيعة
الشيعة والسنة والدروز ومنظمة التحرير الفلسطينية والإسرائيليين والجيش السوري وأطراف كتير جدا، كله بيطحن في كله. شوفوا، هما في الأول كانوا الجبهات الرئيسية 3. أول جبهة كانت الجبهة اللبنانية، ودي كانت برئاسة كميل شمعون رئيس لبنان، وده كان تحت رئاسة المسيحيين المارون، وسوريا كانت بتساعدهم، وبعد كده إسرائيل بقت تساعدهم، وكان بيساعدهم كمان بشير الجميل تحت جبهة اسمها القوات اللبنانية، ودي هتيجي قدام. والجبهة الثانية كانت الحركة الوطنية اللبنانية بقيادة جمال جنبلاط الدرزي يعني الشيعة. والجبهة الثالثة كانت منظمة التحرير الفلسطينية بكل قواها وأطيافها، ودي في الآخر اتحالفت مع الحركة الوطنية اللبنانية. وفي خلال الحرب كانت التحالفات دي كل شوية بتتغير، ما تبقاش فاهم مين مع مين ومين ضد مين، والخيانة والغدر موجود في كل وقت. المصالح بتجيبهم وتوديهم، ورغم انهم بدأوا ب3 جبهات بس، لكن بعد كده بقوا 12 جبهة. يلا ربنا يزيد ويبارك. والحوار طال مصر، والرئيس السادات قال في خطبة له ان المسيحيين في مصر حاربوا في جانب حزب الكتائب في الحرب الأهلية اللبنانية، وقال انه خد المعلومة دي بصفة شخصية من اتصالاته مع قائد في منظمة التحرير الفلسطينية، وقال ان منظمة التحرير مسكت 3 مسيحيين مصريين بس. جريدة الحزب الديمقراطي سنة 1981 وبعد اغتيال السادات قالت في تقرير لها انهم ما قدروش يثبتوا اشتراك مسيحيين مصر في الحرب الأهلية اللبنانية. وبعد حادثة عين الرمانة، ودي كانت الشرارة علشان القتال يبدأ في كل مكان في لبنان والخبر ينتشر بسرعة البرق، وبقت الميليشيات الفلسطينية والكتائب في كل مكان في البلد. ويوم 6 ديسمبر سنة 1975 لقوا 4 جثث من حزب الكتائب المسيحي. فالجهات المسيحية عملت نقط تفتيش في منطقة مرفأ بيروت، وقتلت مئات من الفلسطينيين واللبنانيين المسلمين بناء على البطاقة الشخصية، علشان ساعتها كانت خانة الديانة بتتكتب في البطاقة. ودي بعد كده اتعرفت بحادثة السبت الأسود. واللي حصل ده قسم لبنان لمنطقتين، المنطقة الشرقية واغلبها مسيحيين، والمنطقه الغربيه ودي كانت مختلطه بس اغلبها مسلمين. المسيحيين كانوا عاملين خطه ذكيه جدا للدفاع، رغم انهم من جوه مسيحيين بس من بره حاطين على الحدود مسلمين، بحيث لو المسلمين ضربوهم يبقى اللي هيموتوا من بره مين؟ بالظبط كده، المسلمين. ويوم 18 يناير سنة 1976 الميليشيات المسيحية اقتحمت منطقة كرنتينا اللي كانت تحت سيطرة منظمة التحرير الفلسطينية، وكان ساعتها بيسكنها أكراد وسوريين وفلسطينيين ومعظمهم مسلمين. والميليشيات المسيحية بقى قتلت 1500 واحد من المنطقة دي. وبعدها بيومين بس الميليشيات الفلسطينية المسلمة اقتحمت بلدة الدامور المسيحية وقتلوا مئات من السكان المسيحيين. الناس بقت بتهرب من خلال البحر لأن الطرق البرية مقفولة، واللي حصل ده عمل هجرة جماعية داخلية وخارجية، كله بيجري، مسلم مسيحي كله بيقول يلا روحي، وكل واحد فيهم هرب للمنطقة اللي وقع تحت نفوذ الطائفة بتاعته. وبالتدريج اتقسمت بيروت لبيروت الشرقية وبيروت الغربية، وبشكل أوضح بيروت المسيحية وبيروت المسلمة. وفي يونيو 1976 الميليشيات المارونية كانت قربت تتهزم. ساعتها الرئيس سليمان فرنجية طالب سوريا انها تتدخل بحجة ان الميناء بتاع لبنان هيتقفل، وهو ده المصدر الاساسي عشان المنتجات اللي بتيجي من سوريا تخش لبنان. مسكوا من ايده اللي بتوجعه، الاقتصاد، لان وقتها كان المسيحيين بدأوا يخافوا جدا بعد مجزرة الدامور، وردت سوريا بانها انهت دعمها لجبهة الرفض. وجبهة الرفض دي جبهة للقوة الفلسطينية وترفض اي حل يكون فيه استسلام، يا نحارب يا نموت، استسلام مفيش. وبناء على امر الرئيس سليمان فرنجية دخلت سوريا واحتلت اراضي من لبنان منها طرابلس وسهل البقاع، وتفوقت على قوات الحركة الوطنية اللبنانية والميليشيات الفلسطينية. وفرضت سوريا حظر التجول بس برضه فشل في فك الاشتباك، وبدعم سوري اسرائيلي قدرت الميليشيات المسيحية
تقتحم دفاعات مخيم تل الزعتر، واللي كان تحت حصار وقصف متواصل لمدة شهور. وحصروا المخيم ده واقتحموه وقتلوا منه آلاف الفلسطينيين، وده أثار غضب العالم العربي كله ضد سوريا. وطبعا زي ما انتوا فاهمين العرب وقفوا شوية وغضبوا وشجبوا ونددوا وعملوا اوبريت مفهومة. وفي اكتوبر سنة 1976 سوريا وافقت على اقتراح جامعة الدول العربية اللي انعقد في الرياض، وده كان بيدي لسوريا الحق في الاحتفاظ ب40,000 جندي اللي هي قوات الردع العربية، ودي كانت مهمتها فك الاشتباكات واسترجاع الامن. وطبعا زي عادة العرب وقفوا شوية وبعد كده انسحبوا وسابوها تولع. ساعتها الحرب الاهلية رسميا انتهت والهدوء المؤقت حل على بيروت ومعظم انحاء لبنان الا منطقة الجنوب، لان لسه منظمة التحرير الفلسطينية قافشة في الميليشيات المسيحية اللي هي بتدعمها اسرائيل. لبنان كانت متقسمة، كان جنوب وغرب بيروت تحت سيطرة منظمة التحرير الفلسطينية والميليشيات المسلمة، وشرق بيروت والقسم المسيحي من جبل لبنان تحت سيطرة الميليشيات المسيحية. وكان الخط الفاصل بين بيروت الغربية والشرقية اسمه الخط الأخضر. وسنة 1976 اتحالفت التيارات المسيحية اليمينية وكونت الجبهة اللبنانية بقيادة بيار الجميل، وهي حزب الكتائب وتيار المردة وحزب الوطنيين الأحرار وحراس الأرز والتنظيم. وكان اللي بيتولى قيادة كل ده بشير الجميل. وتكونت في نفس الوقت القوات اللبنانية من الميليشيات التابعة للأحزاب دي اللي بتتكون منها الجبهة اللبنانية. يعني الجبهة اللبنانية متكونة من أحزاب دبلوماسية وشغلتها السياسي، والقوات اللبنانية متكونة من الميليشيات المسلحة اللي هي الأذرع العسكرية لأحزاب جبهة لبنان دي. وبكده خلصنا الجزء الأول من الحرب الأهلية. أنا مش عاوزة الفيديو يبقى طويل وممل، وبإذن الله هننزل الجزء الثاني والأخير يوم السبت. أتمنى منكم تدعموني بلايك واشتراك وكومنت، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله.